السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد على القناه ديالي. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نكملوا الكور ديالنا ديال لي ليبيد. في هذا الفيديو غادي نديروا لا كلاسيفيكاسيون دي ليبيد، غادي نشوفوا لي ليبيد سامبل اولا اللي سميناهم لي زوموليبيد، وغنشوفوا لي ليبيد كومبلكس اللي هما لي زيتيروليبيد. دونك هنا اشنو عندنا في هذا الفيديو هذه؟ غادي نديروا لي زوموليبيد، يعني لي ليبيد سامبل. هنا عندنا كلاسيفيكاسيون دي ليبيد، قال لك on distingue les lipides simples et les lipides complexes. Les lipides simples كاين les glycérides et les stérides، ولكن كيف ما قلت لكم في الفيديو اللي فاتوا راه حتى les acides gras sont considérés comme des lipides simples. donc les lipides simples راه كاينين ثلاثه، كاينين les stérides، كاينين les glycérides وكاينين les acides gras. انا غادي نديرها لكم هنايا plus acide gras. دونك وكاينين لي ليبيد كومبلكس اللي هما لي غليسيروفوسفوليبيد اي لي سفنغوليبيد. دونك قلنا هنايا كيف ما قلت لكم في هذا الفيديو هذه غادي نشوفوا لي ليبيد سامبل. في الفيديو اللي فاتو شفنا واحد لو تيب ديال لي ليبيد سامبل هو لي زاسيد غرا، وكيف ما قلنا لي ليبيد راه نقدروا على الاقل غنلقاو فيهم اسيد غرا واحد على الاقل. الا ما لقيتيش كاع في هذاك الليبيد حتى شي اسيد غرا غتلقى فيه واحد. دونك هنا غنشوفوا لي زوتر ليبيد سامبل اولا لي زوموليبيد. دونك اشنو عندنا؟ لي ليبيد سامبل، لي غليسيريد اي لي ستيريد. لي زاسيد غرا شفناهم، هذا راه خاصكم تكونوا عاقلين عليها. لي زاسيد غرا راه حتى هما دي ليبيد سامبل، غير هما هنا ما قالوهاش كاع، ما ايدونتيفيوها هنايا، ولكن راه لي زاسيد غرا بلس لي غليسيريد بلس لي ستيريد راهم دي ليبيد سامبل. دونك سو سون دي ليبيد سامبل كومبوزي تيرنير. اشنو كتعني كومبوزي تيرنير؟ تيرنير يعني كنلقاو فيهم ثلاثه ديال الحوايج صافي. شنو هما؟ ثلاثه ديال لي زاتوم، l'atome ديال الكربون، l'atome ديال l'hydrogène ou l'atome ديال l'oxygène. Donc, ce sont des lipides simples composés ternaires constitués de carbone, hydrogène, oxygène. Ce sont des esters d'acide gras plus l'alcool. Donc, les lipides simples هو واحد l'ester ديال l'acide gras plus l'alcool. واخا اشنو عندنا 3 types d'alcool sont estérifiés par des acides gras. اشنو هما هاد لي تيب ديال لي زالكول؟ عندنا الغليسيرول. الغليسيرول ملي كنزيدو عليه دي زاسيد غرا، ثلاثه مثلا ديال لي زاسيد غرا ملي كنزيدوهم على الغليسيرول كيعطينا الغليسيريد اللي هو ان تيب ابارتيان او ليبيد سامبل. كوليسترول حتى هو ملي كنزيدو عليه واحد لو نومبر ديال لي زاسيد غرا كيعطينا لي ستيريد، ولي ستيريد حتى هما دي ليبيد سامبل. وهاد الكول ا بي ام ال في هذا راه ما عندكمش، ما كاينش في النيفو ديالكم، دونك راه ماشي ضروري انكم تعرفوه اصلا، راه نو ايتودي ايسي، يعني ما كاينش اصلا في هاد لو بي دي اف، واصلا ماشي ضروري انكم تعرفوه في النيفو ديالكم، وانكم اول مره غادي تقراو لي ليبيد خاصكم هادشي اللي تعرفوه. كاينين 3 تيب ديال لي ليبيد، لي زاسيد غرا، لي غليسيريد اي لي ستيريد. وهنا دايرين لكم كيفاش كنقدروا نلقاو غليسيريد، كيفاش كنقدروا نجبدوا ان ستيريد. وكيف ما قلت لكم لي ليبيد سامبل كنلقاو فيهم غير 3 ديال لي زاتوم، كربون، هيدروجين، اكسجين، يعني دو كومبوزي تيرنير. دونك هنا غنبداو باول حاجه اللي هي لي غليسيريد. نقاد لكم هذا باش يبان مزيان. دونك les glycérides ce sont des esters d'acide gras et de glycérol. دونك اول حاجه كنبداو بها هي الجليسيرول. كيكون عندنا واحد لو جليسيرول، كيكون عندنا واحد لو جليسيرول هو هذا، كنزيدوا عليه 3 اسيد غرا كما قلت لكم قبيله. ملي كنشدوا ان جليسيرول وكنزيدوا عليه 3 اسيد غرا كيعطينا ان تريغليسيريد، وهذا لو تريغليسيريد راه هو الجليسيريد اللي باغيين حنايا. دونك لو جليسيرول بلس 3 اسيد غرا كيعطينا لو تريغليسيريد. اشنا هو الجليسيرول؟ اشنو كتلقاو فيه؟ CH2OH CHOH CH2OH. هادو خاصهم يتحفظوا باش سوبوزون كاع في ليكزامان يقول لك عطيني كيفاش لقينا، عطينا لا رياكسيون كيفاش لقينا واحد لو تريغليسيريد، تكتب ليه هادي. دونك هادو خاصكم تعقلوا عليهم مزيان. دونك لو غليسيرول هو هذا اللي محطوط هنايا، ملي زادوا عليه 3 اسيد غرا عطاهم لو تريغليسيريد. دونك هاد الكربون هذا اللي هنا اشنا هو لو كربون اسيمتريك.
اشنو كنعني بان كربون اسيمتريك؟ شنو كنعرفوا حنا الكربون كيدير لنا 4 ليزون ياك. ان كربون اسيمتريك لي سوبستيتيون اللي كاينين في لي 4 ليزون سون ديفيرون. يعني هنا كاين واحد لو ا كنلقاو ان سوبستيتيون ا مثلا الميثيل، وهنا كنلقاو لو سوبستيتيون بي سوبوزون حنا نقولوا الكول، وهنا كنلقاو لو سوبستيتيون سي مثلا الاش، وهنا كنلقاو لو سوبستيتيون دي نقولوا حنايا مثلا الايتيل. دونك شنو كتقول القاعده؟ ان كربون اسيمتريك لي سوبستيتيون اللي كاينين في لي 4 ليزون كيكونوا ديفيرون، يعني ا ديفيرون دو سي ديفيرون دو دي ديفيرون دو بي. هذه خاصكم تعقلوا عليها مزيان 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 مزيان، غتحتاجوها ماشي غير هنايا، غتحتاجوها حتى في لاشيمي اورغانيك بزاف. دونك ان غليسيرول بلس 3 اسيد غرام غادي يعطينا ان تريغليسيريد اللي هو اللي حنا كنقلبوا عليه، يعني ان ليبيد سامبل. نكملوا. Si les trois acides gras sont identiques, le triglycéride est homogène. يعني ملي كيكونوا عندنا هاد لي اسيد غرا كلهم بحال بحال، يعني مثلا ان اسيد غرا لاسيد بالميتيك مثلا، ملي كيكونوا هادوك ثلاثه ديال لي اسيد غرا كلهم بالميتيك، كلهم دي اسيد بالميتيك، كنقولوا بلي هاد لو تريغليسيريد اللي خرج لينا هنايا هوموجين. علاش هوموجين؟ حيت هادوك لي اسيد غرا كلهم بحال بحال. ملي كيكونوا ديفيرون، مثلا عندك لاسيد بالميتيك ولاسيد بوتيريك ولاسيد ستياريك، هنا اشنو كتقول؟ هذاك لو تريغليسيريد اي هيتيروجين. دونك ان اسيد un triglycéride est dit homogène si les trois acides gras sont identiques. يعني عندنا 3 acides gras de même type, le même genre. يعني مثلا يكون mono insaturé، يعني حنا حيدو من هاد الساتوري ولا انساتوري، يعني عندنا نفس التيب، عندنا نفس النوع ديال لاسيد غرا. كيف ما قلت لكم 3 اسيد بالميتيك، هذاك لو تريغليسيريد اي دي هوموجين. الا كان عندنا لاسيد بالميتيك لاسيد بوتيريك لاسيد ستياريك، يعني هذاك لو تريغليسيريد اي hétérogène. Donc ce sont les lipides naturels les plus nombreux présents dans le tissu adipeux, la graisse de cerve et dans de nombreux huiles végétales. Donc les lipides naturels هما اللي كيكونوا بزاف، وامتى كنلقاوهم في لي تيسو اديبو. لي تيسو اديبو مثلا هنايا دايرين لك لا غريس دو ريزيرف. لا غريس يعني هذيك الدهون اللي كتكون عندنا دو ريزيرف، اولا بحال مثلا تيسو اديبو بحال ما عرفتش سميتو، لكن هذاك لو تيسو اللي كيكون عندنا في الفم ديالنا حتى هو un tissu adipeux. Donc ce sont les lipides naturels les plus nombreux présents dans le tissu adipeux. Exemple, la graisse de réserve et de nombreux huiles végétales كنلقاو حتى في الزيوت النباتية. Ils représentent une réserve énergétique importante chez l'homme. Donc les lipides naturels هما مهمين بزاف لو كور ديالنا، وكيكون كيعطينا واحد لو ريزيرف انرجيتيك تري امبورطون. دونك هادو غير شي حوايج كيف ما نقولوا بحال لا كولتور جينيرال في لا بيوشيمي، خاصكم تكونوا عارفينهم. يقدر البروف ديالكم يحط لكم دي كيسيون دو كور ولا شي حاجه بحال هكا، يعني خاصكم تجاوبوا، خاص تكون عندكم هاد الشيء هذا، بحال هاد المعلومات هادو باش تقدروا تجاوبوا. دونك ils sont solubles dans l'acétone, ce qui les différencie des phospholipides. Ils sont très apolaires. Donc هما كيكونوا solubles dans l'acétone، يعني قابلين للذوبان في l'acétone، على عكس les phospholipides. les phospholipides هما les lipides complexes، يعني كنلقاو فيهم بزاف ديال لي ليبيد اللي كيكونوا insolubles في هاد les acétones. hydrolyse des triglycérides donc à l'aide ديال la lipase هو واحد l'enzyme. Donc, la lipase, enzyme du sucre pancréatique, hydrolyse les triglycérides alimentaires en monoglycérides plus 2 acides gras. Donc, la lipase اللي قلنا هو واحد l'enzyme. un enzyme راه ان كاتاليزور، يعني كيسرع لينا واحد كيف ما كنقولوا محفز، كيحفز لينا واحد لا رياكسيون. هاد لا ليباز هذا اشنو غادي يمشي؟ هو ان انزيم دو سوك بانكرياتيك، يعني كيكون في البنكرياس. اشنو غادي يدير؟ غادي يدير لنا ليدروليز ديال واحد التريغليسيريد اليمونتير. يعني ما كيكونش فابريكي بار نوتر كور، يعني
كيجي باغ لاليمونطاسيون، كيدخل لو كور ديالنا باغ لاليمونطاسيون، يعني كتدخلو ملي كتاكل وشحال من حاجه. و كيجي ليه هاد لا ليباز هذا وكيهيدروليزيه وكيحولوا لينا الان مونوغليسيريد. مونوغليسيريد يعني غنلقاو فيه ان اسيد غرا واحد، كنلقاو فيه ان اسيد غرا واحد بلس لو غليسيرول. دونك لو غليسيرول بلس ان اسيد غرا يعطينا لو مونوغليسيريد بلس دو اسيد غرا. اشنو قلنا؟ لا ليباز هو واحد لونزيم، يعني واحد دو كاتاليزور غادي يسرع لينا، غادي يحفز لينا واحد لا رياكسيون. هاد لا رياكسيون شنو غنلقاو فيها؟ غنلقاو فيها ان تريغليسيريد اليمونتير، يعني ابورتي، يعني كيجي لينا من الاكستيريور كيدخل لو كور ديالنا. ملي كيدخل لو كور ديالنا كيجي ليه هذاك لا ليباز كيهيدروليزيه كيعطينا ان مونوغليسيريد بلس دو اسيد غرا. ان مونوغليسيريد ça veut dire que غنلقاو فيه ان سول اسيد غرا بلس لو غليسيرول. دونك نجيو لهنا، هذه هي لا رياكسيون ديال ليدروليز ديال ان تريغليسيريد alimentaire à l'aide de l'enzyme la lipase. Donc هنا عندنا le triglycéride. دونك هذا هو لو تريغليسيريد كيف ما كتشوفوا راه باينه لا رياكسيون كلشي واضح فيها. لو تريغليسيريد دخل لا ليباز، اش دار ليدروليز ديال هاد لو تريغليسيريد وخرج لينا في الاخر دو اسيد غرا و ان مونوغليسيريد. ان مونوغليسيريد علاش؟ حيت غادي نلقاو فيه un seul acide gras. Le monoglycéride كيكون لينا constitué من هاد le glycérol ou l'acide gras seulement, un seul acide gras كنلقاو فيه ou plus deux acides gras اللي كيكونوا à part هذاك le monoglycéride. Donc dans le tissu adipeux, l'hydrolyse est complète car elle fait intervenir la lipase hormone sensible puis une monoglycéride lipase pour donner le glycérol plus 3 acides gras. Donc le tissu adipeux مثلا la graisse اللي قلنا بحال la graisse اللي قلنا قبيله، l'hydrolyse est complète، يعني هاد l'hydrolyse ديال هاد التريغليسيريد كتكون كامله ماشي جزئيه car elle fait intervenir la lipase hormone sensible puis une monoglycéride lipase pour donner. Donc هذاك لو تريغليسيريد كتوقع ليه ليدروليز، وهذيك ليدروليز كتكون كومبليت حيت كيكون عندنا واحد لورمون سنسيبل اللي هو لا ليباز اللي كيدير لنا هذيك لا رياكسيون اولا اللي كيدير لنا هذيك العمليه ديال ليدروليز. ملي كيوقع لينا ليدروليز على فان كنلقاو ها هي على فان كنلقاو غليسيرول بلس 3 اسيد غرا. يعني اشنو كنقولوا؟ يشد لينا هذاك لو تريغليسيريد غادي يفكوا لينا لهذاك الشيء اللي كيتكون منه. مناش كيتكون ان تريغليسيريد كيف ما قلنا قبيله؟ من الغليسيرول بلس 3 اسيد غرا. يعني واحد لا رياكسيون اي كومبليت ديال ليدروليز ديال ان تريغليسيريد افيك l'hormone sensible وكيعطينا لو غليسيرول بوحدو و لي 3 اسيد غرا بوحدهم. هذه هي اللي كنسميوها اون رياكسيون كومبليت. يعني هذاك الشيء اللي كان عندنا في البدايه في الاخر غادي نلقاو كاع لي كومبوزي اللي كنلقاو فيه اللي كانوا فيه في الديبي. وهنا عندنا لي ستيريد. دونك لي ستيريد هو ماشي شي حاجه صعيبه اللي خصني نقول لكم. هو هاد لا ستركتور هادي راه ماشي ضروري انكم تعرفوها حيت ما غاديش يقول لكم عطيني ستركتور ديالو كامله، راه صعيب انكم تعقلوا على هذه كامله اولا انكم تفهموها كامله. دونك سي با لا بين انكم تاخذوها. لو بلوز امبورطون انكم تعرفوا اشنو كيكون فيهم. Donc, les stérides, ce sont des esters du cholestérol. Le cholestérol est une structure composée de 3 cycles hexagonaux plus un cycle pentagonal correspondant au cyclopentano péridrophénantène. علاش قلت لكم راه ماشي ضروري انكم تعقلوا على لا ستركتور ولا على اشنو كيتكونوا هما. Il possède une fonction alcool secondaire en C3 et une double liaison en delta 5. دونك اللي خاصكم تعرفوا هو اننا كناخذوا اولا كنحصلوا على واحد لو ستيريد ا بارتير دان كوليسترول. ان كوليسترول ملي كنزيدوا عليه لي زاسيد غرا كيعطينا واحد لو ستيريد. دونك كيف ما قلت لكم لا ستركتور ديالو راه ماشي ضروري انكم تعرفوها، نتوما مازالين في الديبي.
الا كنتو في بروميير اني كتقراو هادشي ولا في دوزيام اني راه ماشي ضروري انكم تعرفوا ستركتور دايره بحال هادي. خاصكم غير تعقلوا بلي ستيريد راه واحد لوموليبيد. اوموليبيد يعني ان ليبيد سامبل. مناش كيتكون هذاك لو ليبيد سامبل؟ كيتكون لينا من واحد لو كوليسترول بلس لي اسيد غرام باش نقدروا في الاخر نلقاو لو ستيريد. دونك هنا شنو كيقولوا؟ Le stéride est formé par estérification d'un acide gras sur la fonction alcool en 3 du cholestérol. Donc le stéride اشنو قلنا؟ كنلقاوه à partir من واحد l'estérification ديال واحد l'acide gras sur la fonction alcool في الكربون 3 ديال cholestérol. صافي. Le cholestérol est apporté dans l'alimentation et synthétisé par le foie. Il est transporté dans le sang dans les lipoprotéines. Donc le cholestérol ما كيكونش عندنا dès le départ في الكور ديالنا ولكن كيدخل ليه par l'alimentation. ملي كيدخل par l'alimentation كيتكون لينا كيتسانتيتيزا لينا في le foie في الكبده et il est transporté dans le sang dans les lipoprotéines. C'est un constituant des membranes, le rôle dans la fluidité. كنلقاوه في les membranes, le rôle ديالو هي la fluidité ديال la membrane. Le cholestérol sert dans l'organisme à la synthèse de 3 groupes de molécules, les hormones stéroïdes, cortisol, testostérone, la vitamine D3 et les acides biliaires. Donc كما قلت لكم قبيله راه بحال هادشي هذا ديال لو كور ولا شي حاجه عندها علاقه بالستيريد كاينه في لو كور ديالنا كاينه في لا فورم ديال لا ممبران بلازميك ولا عندها علاقه بلو رول ولا عندها شي رول في لا ممبران بلازميك. عقلوا عليه، ماشي ضروري انكم تعقلوا على كل شيء، ولكن كيف ما على قد ما شديتوا الحاجه راه مزيان تبقى لاصقه لكم. وهاد لا ستركتور هادي راه ماشي بالضروره انكم تعرفوها. اللي خصكم تعرفوا ان ستيريد هو ان ليبيد سامبل ان اوموليبيد كنلقاوه ا بارتير من لا ستيريفيكاسيون ليستيريفيكاسيون ديال واحد لاسيد غرا sur la fonction alcool اللي كتكون لينا في الكربون 3 ديال الكوليسترول. وهادشي هذا اللي محطوط هنا حتى هو عقلوا عليه مكتوب هنايا وهنايا. صافي هادشي اللي خاصكم تعرفوا. دونك لا فيديو ديالنا غادي تكون سالات هنا، وفي هاد لا فيديو غنكونوا سالينا لي ليبيد سامبل اللي هما لي اسيد غرا لي ستيريد اي لي غليسيريد غنكونوا ساليناهم. ان شاء الله في لا فيديو الجايه غادي نديروا لي ليبيد كومبلكس. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا. ما تنساوش ديروا جيم وتابوناو عندي في لاشين وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد.